السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. رئيس المجلس المؤقر وفضلاء المشايخ الوافدين من شتى أنحاء شبه القارة الهندية، يطيب لي أن أقدم إلى حضراتكم في هذه العجالة خلاصة الخلاصة للرسالة جهود المملكة العربية السعودية في تحقيق الأمن والسلام. فأقول مستعينا بالله إن المملكة العربية السعودية تستمر بجهودها في تحقيق الأمن على المستويين الدولي والعربي، وضمن هذه الجهود في الحرب على الإرهاب تعد المملكة أول دولة وقعت على معاهدة مكافحة الإرهاب الدولي. وكلنا ندرك أن الأمن يعتبر من أهم مطالب الحياة، بل لا تتحقق أهم مطالبها إلا بتوفره، حيث يعتبر ضرورة لكل جهد بشري فردي أو جماعي لتحقيق مصالح الأفراد والشعوب. معشر الخريجين، إن الأمن مطلب إسلامي للإنسان الذي كرمه الله، وهو نعمة تعم الناس جميعا في المجتمع السعودي. فالمملكة تقيم مجتمعا إنسانا راقيا تحكمه شريعة إلهية، وهي لذلك تقيم العلاقة بين الناس جميعا على أسس وطيدة من العدل والبر والرحمة. فمن هذا المنطلق إن المملكة تضم إلى جانب المواطنين السعوديين ملايين من الناس، وفتحت لهم أبواب العمل فيها، لا سيما البلاد الإسلامية في آسيا وإفريقيا، وهؤلاء من بلاد تختلف لغاتها وعادات شعوبها، وهم من عشرات الجنسيات. فقد تقدمت مؤسسات المملكة واكتسبت خبرتها في مجالات عملها، ومنها مؤسسات الأمن والشرطة نتيجة التزامها بالهدف الذي أنشئت من أجله، وهو تأمين الوطن والمواطن وحمايتهما من آثار الجريمة التي لم يخلو منها مجتمع من المجتمعات الإنسانية. ولا شك أن المملكة العربية السعودية لها جهود في تحقيق الأمن والسلام داخل المملكة، فهي تعد اليوم من أكثر الدول أمانا واستقرارا، ويعد سكانها من أكثر الشعوب ارتباطا وانتماء لبلدهم، ولها دور كبير في تحقيق الأمن والاستقرار في منطقة شبه الجزيرة العربية خاصة والمنطقة العربية عامة. ويعود هذا النجاح في تحقيق الأمن والاستقرار إلى عدة عوامل وأسباب اتخذتها هذه الدولة وعملت بها ممثلة بقياداتها الحكيمة وشعبها الواعي. أيها الحفل الكريم، إن من ركائز الأمن والسلام في السعودية تمسكها بتطبيق الشريعة الإسلامية والمحافظة على مقاصدها وإقامة حدودها، وعدم الالتفات لما يثار من شبهات حول تطبيقها باسم حقوق الإنسان، والسمع والطاعة لولي الأمر في المعروف، والتزام الوسطية والاعتدال والابتعاد عن الإفراط والتفريط في الدين، والقيام بواجب النصيحة بالأسلوب الشرعي مع مراعاة التلازم بين نصيحة ولي الأمر والدعاء له. وثمة ركائز وجهود أخرى لتثبيت الأمن والسلام في المملكة. أيها الجمع المبارك،
للمملكة جهود جبارة لتحقيق الأمن والسلام عن طريق بناء المساجد وتوسعتها، وعن طريق خدمة الحرمين الشريفين، فخدمة الحرمين الشريفين من أهم أولويات قيادة المملكة التي يتشرف بها ملوك هذه البلاد الطاهرة، وواجب يتفانون في أدائه تقربا إلى الله وأداء لدورهم الريادي والقيادي في خدمة الإسلام والمسلمين، وقد سعوا طوال العهود المتعاقبة إلى توفير سبل الراحة وتيسير أمور الحج والزيارة وتيسير جميع الإجراءات وتقديم أرقى الخدمات ليؤدي ضيوف الرحمن عباداتهم في سهولة ويسر وأمن وأمان. ومن تلك الجهود إصدار الفتاوى السديدة وتطبيق الشريعة والقيام بأداء حقوق الإنسان والتصدي للإرهاب الإلكتروني. ومن جهود المملكة العربية السعودية في تحقيق الأمن والسلام خارج المملكة وعلى مستوى العالم خدمة القرآن وطباعة الكتب وتوزيعها في شتى أنحاء العالم، ومن أبرزها ما يلي: منهج أهل السنة والجماعة في السمع والطاعة لابن باز، الأمن في حياة الناس وأهميته في الإسلام لعبد الله بن عبد المحسن التركي، سماحة الإسلام في معاملة غير المسلمين للدكتور عبد الله بن إبراهيم اللحيدان. والمملكة العربية السعودية لعبت دورا كبيرا متناميا لتحقيق الأمن والسلام فيها عن طريق الحركة العلمية، وهي بناء الجامعات واستقدام الطلاب من العالم للدراسة فيها، فالخريجون فيها يسعون جادين لتحقيق الأمن والسلام وترسيخ الوسطية والتسامح داخل المملكة وخارجها، ويكافحون الإرهاب والتطرف والتشدد والتحزب بشتى صورها ومظاهرها. ومن الجامعات المعروفة بها جامعة أم القرى بمكة، والجامعة الإسلامية بالمدينة، وجامعة الإمام محمد، وجامعة الملك عبد العزيز، وجامعة الملك سعود، وغيرها من الجامعات والكليات والمعاهد. ولعل هذا الملتقى خير نموذج وأكبر دليل على ذلك، وهذا واضح وضوح الشمس في رابعة النهار لدى الجميع. ومن جهود المملكة في تحقيق الأمن والسلام إصدار الفتاوى والإغاثة والأعمال الإنسانية ونشر التوحيد والسنة ومنهج السلف عن طريق وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد. ختاما أتقدم بخالص الشكر وجزيل التقدير ومنتقى العرفان وعظيم الامتنان للمنظمين والمنسقين والمضيفين وكافة المنسوبين للجامعة، ولكم جزيل الشكر وفائق الاحترام من قرارة القلب على القيام بالواجب والأداء بمهمة الاستضافة ومهمة عقد الملتقى، فجزاكم الله خيرا، شاكرين لكم حسن تعاونكم واستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.